السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ كافي شوية اغاني. اليوم جايب لكم برنامج يفيدكم، برنامج سنتات، برنامج صادق 100%، برنامج سنتات مربح وصادق 100%. شباب، نزلوه وراح يفيدكم وتقدرون تربحون بيه بالبرنامج. برنامج صادق 100%، برنامج صادق 100%. ونزلوه من سوق بلاي. تكتب على البحث سنتات. هسه اطلع لكم بعد شتردون. برنامج صادق 100%. تكتب سنتات تات، راح يطلع لكم البرنامج وتنزلونه. وهذا رمز لحاله، هذا فوق رمز لحاله، اكتبوه. شوف شباب، هذا سنتات راح تعطيه تثبيت. انا طبعا مثبت.